Partie 1. Généralité et définition. أول حاجة نشوفوها la définition de marketing. عندنا شخص عنده راس المال وبغى يدير واحد الاستثمار. فأول حاجة كيديرها كيمشي لديك المنطقة فاش غادي يبغي يدير بروجي وكيحاول يدرس الناس ديال ديك المنطقة، يشوف لي بوزوان ديال دوك الناس، كل واحد واش محتاج. كاين محتاج ماتيريال ترونسبور، كاين محتاج ماتيريال انفورماتيك، كاين محتاج لباس وهي غاديه. كيحاول يشوف البوزوان اللي هو كتير وكيحاول ينتج واحد البرودوي اللي كيلبي داك لو بوزوان. Donc, le marketing, ou la définition, le marketing a pour but l'étude des besoins, les attentes et comportements des consommateurs en vue de leur proposer des produits ou des services adaptés. Quand on a le produit ou le service, خدمة. La définition de stratégie. أول حاجة نشوفوها قبل la définition نشوفو l'origine ديال le mot stratégie. فالوريجين ديالو من دومين ميليتير، كما قرينا او كما كنشوفوا في الافلام الوثائقيه كنلقاو باللي كاين جيوش رغم القله ديال العدد ديال الجنود ديالهم كيتغلبوا على جيوش كبار عن طريق تطبيق مجموعه من لي استراتيجي. استراتيجي كتكون من دومو يونانيين ستراتوس بلس اغوس. فستراتوس كتعني كوندوي او توجي، واغوس كتعني ارمي او الجيش. إذا جمعنا هادي دومو غادي نلقاو بلي استراتيجي هي لا فاسون دون اون كوندوي اون ارمي، يعني الطريقه باش كنوجهو واحد الجيش باش يقاد واحد المهمه. فهاد لو مو غينتقل للدومين ايكونوميك. ف افون 1960 كانت لا دوموند كبر من لوفر وكانت لا كونكورونس فيبل. هادشي كيعني بلي لي سوسيتي في ديك الساعه كيديروا اللي بغاو، سواء في لا فيكساسيون ديال لي بري كيفيكسيو لي بري اللي بغاو، حتى في الكاليتي يعني كينتجوا اللي بغاو بالكاليتي اللي بغاو. مي ابري 1960 هنا غادي يكون لوفر كبر من لا دوموند وغتكون لا كونكورونس الفي اشارني. فهاد لوكا لا سوسيتي باش تبقى في السوق خاصها تطبق استراتيجي وتنافس المنافسين ديالها، سينون هاد المنافسين اللي دايرين بها يقدروا يقتلوها ويحيدوها من السوق. استراتيجي اول حاجه كنبداو بها هو لاناليز ديال لونفيرونمون انترن داخل لا سوسيتي. كنشوفوا لي فورس لي فيبريس، و اكسترن كنشوفوا لي بورتونيتي اي لي موناس. اكسترن عندنا ميكرو انفيرونمون ماكرو انفيرونمون، هادشي نشوفوه في لا بارتي 2. من بعد فاش كنعرفوا النقاط القوه ونقاط الضعف كنحطوا لوبجيكتيف اللي بغينا نوصلوا ليه اولا مجموعه من لي زوبجيكتيف. هاد لوبجيكتيف خاص يكون سمارت، كل حرف كيرمز لحاجه معينه نشوفوهم. اس كتعني بلي لوبجيكتيف خاص يكون سبيسيفيك، يعني خاص يكون محدد. مثلا يكون ليدر في المارشي، خاص يكون سامبل اي كلير، ميكونش غامض هاد لوبجيكتيف، وخاص يكون كذلك فاسيل ا كومبروندر بار توس. خاص لوبجيكتيف يكون ميزورابل قادر للقياس. هنا خاص يكون اوبجيكتيف نقدروا نقيسوه سواء كونتيفيي، مثلا غير واحد دافع تاع 100 مليون درهم، و كاليفي يعني نوصلوا لواحد الصوره اللي هي مزيانه بالنسبه للانتربريز. خاص لوبجيكتيف يكون اتونيابل، يعني نقدروا نوصلوا ليه. ف لا سوسيتي خاصها دير واحد البلان اللي تتبعو باش توصل لداك لوبجيكتيف، وخاصها تحط كاع الامكانيات تاعها باش ترجع داك الحلم حقيقه. خاص لوبجيكتيف يكون رياليست يكون
اوبجيكتيف اللي هو نقدروا نوصلوا ليه، ما نحطش واحد الاوبجيكتيف اللي هو فوق من الطاقه ديالي. يعني خاصني نعرف لي ليميت ديالي، خاصني نحط واحد الاوبجيكتيف يكون رياليست، وخاصني نعرف كاع المعيقات اللي ممكن نطيح فيهم. دونك خاصني كما قلت نحط واحد الاوبجيكتيف اللي هو قد الامكانيات ديالي، ما نحطش اوبجيكتيف اللي هو مستحيل نوصل ليه. خاص هذا الاوبجيكتيف يكون عنده وقت طومبوريل. دونك لي زاكسيون اللي غادي نخدم عليهم يكونوا محددين في الوقت. كذلك الديلي ديال رياليزاسيون ديال لوبجيكتيف خاص يكون محدد، عامين 3 سنين على حساب. وكذلك دات ليميت دو ميز اون بلاص. من بعد ما كنحط لوبجيكتيف خاصني لي مويان باش نرياليزي داك لوبجيكتيف. دونك هنا كنهضروا على لي مويان فينانسيير فلوس، لي مويان هيومان و تكنيك، كذلك لي ماشين لي ماتيريال الى غير ذلك. نشوفوا لا ريلاسيون entre le marketing stratégique et opérationnel. marketing opérationnel قرينا في بروميير اني ماركتينغ دو باز اللي كتقسم على دو كونسيبت دو باز، و ماركتينغ اوبيراسيونيل اللي هما اللي 4 بي. غنشوفوهم من بعد. عندنا ماركتينغ استراتيجيك اللي كنقراو هاد العام هذا. فماركتينغ استراتيجيك هي باش كنبداو في ماركتينغ استراتيجيك، او كما شفنا في ديبارت الفيديو، اول حاجه كنديروها كنحاولوا ندرسوا لونفيرونمون فاش كاين حنا. يعني كنشوفوا الناس ديال ديك المنطقه مثلا كيفاش كيشريو، واش كيشريو مجموعين، واش كيشريو باغ سيت او لا في السوق. كنشوفوا كذلك لي فورنيسور كي دايرين، كنشوفوا المنافسين شحال هما وشنو هما نقاط القوه ونقاط الضعف ديال دوك المنافسين. هادشي كامل كيتم عن طريق لا ديمارش استراتيجيك اللي غنشوفوها من بعد. ليطاب الاولى في لا ديمارش استراتيجيك هي دياغنوستيك اي اناليز، يعني كنشخصوا، يعني كنحاولوا نجمعوا كاع لي زانفورماسيون المهمين في داك المارشي. من بعد كنحاولوا نحطوا واحد لوبجيكتيف اولا واحد الاستراتيجيه اللي نقدروا نوصلوا ليها. فمن بعد هادشي كتجي ماركتينغ اوبيراسيونيل. فالماركتينغ اوبيراسيونيل هما اللي كتخبي اللي شفناه في بروميير اني. فاش كنعرف النقاط القوه ونقاط الضعف ديالي كنحاول نحط واحد البرودوي اللي كيلبي الاحتياجات ديال دوك الناس ديال ديك المنطقه، سواء برودوي ولا سيرفيس. من بعد داك البرودوي كنحط ليه واحد لو بري، كنفيكسي ليه واحد لو بري. غنشوفوا كيفاش كنفيكسي لو بري في لا بارتي 3. من بعد كندير الكومونيكاسيون، يعني باش نشهر بداك البرودوي باش يعرفوه الناس. من بعد كندير ديستريبيسيون، يعني كنحاول داك البرودوي يوصل عند الناس في احسن الظروف. دونك لا ريلاسيون هي هادي. فماركتينغ استراتيجيك هي باش كنبداو، عاد من بعد كتكون ماركتينغ اوبيراسيونيل. ماركتينغ استراتيجيك ا لونغ تيرم، ماركتينغ اوبيراسيونيل ا كور تيرم. لا ديمارش استراتيجيك نشوفوها. ليطاب الاولانيه كنهضروا على لا سيغمونطاسيون استراتيجيك او لا داس، دومين داكتيفيتي استراتيجيك. غنشوفوا هذا مو اللي هو الداس اللي هو مهم بزاف وكيتعاود في هذا الكور كامل. من بعد سيغمونطاسيون استراتيجيك كتجي دياغنوستيك اي اناليز. دياغنوستيك تشخيص، يعني كنجمعوا لي زانفورماسيون من جميع الجهات. من بعد كنديروا لهم الاناليز، هادشي نشوفوه في بارتي 2. من بعد كنديروا لي شوا استراتيجيك. فاش كنجمعوا لي زانفورماسيون انا غتبان لنا الصوره واضحه شنو هو لا استراتيجي اللي غادي نابليكيو. من بعد كيجي بلان ماركتينغ. هنا كنهضروا على لي 4 بي، وكنشوفوا او كنكونتروليو داكشي اللي وصلنا ليه. ليطاب ا ممكن ندخلوها في ليطاب بي، دياغنوستيك اناليز. داس دومين داكتيفيتي استراتيجيك، المصطلح مهم نشوفوا واش كنعنيو به. كديفينيسيون داس un ensemble de produits qui partagent les mêmes ressources et ayant les mêmes concurrents et nécessitent une même stratégie. نزيدو نوضحو اكثر، نعطيو
اكزومبل تاع لا سوسيتي ديال دانون. كما كنشوفوا لا سوسيتي تاع دانون عندها بزاف تاع لي برودوي، غنحاولوا هاد لي برودوي نحطوهم في دي داس، نشوفوا شحال من داس نقدروا نحطو في هاد لوكا. عندنا 3 داس نشوفوهم. هنا الداس الاول هما لي برودوي ليتيي فري، نحطو فيه كاع دي لي برودوي اللي عندهم نفس لي ريسورس، عندهم نفس المنافس. غنشوف المنافس ديال الداس شنو هو من بعد. الداس الثاني لي زو اون بوتي. الداس الثالث هما لا نيوتريسيون انفونتيل او تغذية الرضع. فالداس الاول المنافس تاعو هو جودة، الداس الثاني مثلا المنافس تاعو هو سيدي علي وهي غادية. يعني في الداس ممكن نلقاو ان برودوي، دو برودوي، 3 4 5 على حساب. يعني كنشوفوا لي برودوي اللي كيتشاركوا في لي ميم ريسورس وعندهم نفس المنافس كنحطوهم في داس واحد. علاش؟ حيت من بعد غادي نابليكي واحد الاستراتيجي في داك الداس على حساب المنافس ديالنا. دونك دومين داكتيفيتي، يعني داك الدومين كنجمع فيه كاع لي برودوي اللي عندهم نفس الريسورس، و استراتيجي يعني حيت غادي نابليكيو عليه نفس الاستراتيجي على حساب المنافس ديالنا. مثلا سيدي علي الا درت واحد البرودوي جديد، مثلا كبرت في الحجم ديال قرعه الماء بواحد لو بري اللي هو هابط، فهاد لوكا اتونسيون خاص حتى دانون في الداس 2 اللي عندها خاصها حتى هي تحاول ما امكن تواجه هاد الاستراتيجي اللي طبقات سيدي علي، حتى هي تحاول ما امكن تقاد شي قرعه تكون زوينه في الشكل، تكون كبيره وتكون بواحد لو بري اللي هو زوين. اولا هاد سيدي علي غادي دير ليها ليك اليوم وهي غاديه. نفرقوا بين السيغمونطاسيون استراتيجيك و السيغمونطاسيون ماركتينغ اللي شفنا في بروميير اني. ف لا سوسيتي مثلا سامسونج غتقاد واحد الطاس جديد، مثلا بقات تبيع لي تيشيرت. ف باش تبيع لي تيشيرت كتمشي لو مارشي وكتحاول دير دي جروب، ما غاديش تبيع لي كلشي في دقه واحده حيت كيكون صعيب. كتحاول ما كان المارشي دير دي جروب سواء سولون لاج، مثلا تبيع للدراري الصغار او تبيع للناس الكبار وهي غاديه. اما السيغمونطاسيون استراتيجيك هنا كنديرو الجروبمون ديال لي برودوي في داس واحد. توجور فاش كنهضروا على لا ديمارش استراتيجيك ضروري نهضروا على ميسيون، ميتيي و لي مويان. بالنسبه لي مويان عندنا لي مويان فينانسيير، لي مويان تكنيك، لي مويان هيومان، لي مويان ايماتيريال كذلك. دونك اش نخصو ميسيون ميتيي نشوفو 5 لا فيناليتي ميتيي اي ميسيون. نشوفو اول حاجه اش كنخصو بلا فيناليتي مي غادي نربطوها مع لوبجيكتيف. دونك لا فيناليتي هي الغايه، لوبجيكتيف هو الهدف. اول حاجه كنبداو بها هو لوبجيكتيف. لوبجيكتيف تيكون واحد لو بوت ولا مجموعه من الاهداف اللي هما كونتيفيي فيكسي ا اوريزون ديتيرميني. بالنسبه لا فيناليتي كتكون ا لونغ تيرم، يعني من بعد ما كنغياليزيو مجموعه من لي زوبجيكتيف عاد كنوصلوا لديك الغايه. و لا فيناليتي عندنا 3 تيب. عندنا لا فيناليتي ايكونوميك، في التكست غالبا غيذكروا لكم باللي لا سوسيتي مثلا دارت واحد لوغمونطاسيون في لو شير دافير ولا في البينيفيس ولا في الانفستيسمون، هادي فيناليتي ايكونوميك. فيناليتي سوسيال اي حاجه كتعلق بلا سوسيتي مع لي سالاري ديالها، يعني الحوايج اللي كدير لا سوسيتي على قبل لي سالاري ديالها. مثلا غادي تكبر في الصالير او غتطلع في الصالير، غدير ريكروتمون جديد، مثلا غدير دي فورماسيون لي سالاري ديالها وزيد. بالنسبه لا فيناليتي سوسيتال هي اللي كتعلق بين لا سوسيتي مع المحيط ديالها. يعني كنشوفوا مثلا لا سوسيتي فاش كدير واحد البرنامج باش توعي الناس ديال ديك المنطقه، فهذه فيناليتي سوسيتال. لو ميتيي او لا ميسيون. عندنا اونتربريز كتحاول تقاد سواء دي بيان او لا مثلا ممكن تقاد سيرفيس عن طريق لو سافوار فير ديالها. لو سافوار فير يعني ليكسبيريونس، لي كومبيتونس.
ديالها كتقاد بهم هاد لي برودوي. دونك لو ميتي هو هاد لا برودكسيون اللي كدير لا سوسيتي عن طريق لو سافوار فير ديالها. مثلا بي ام دبليو الميتي ديالها هي لا برودكسيون ديال لي فواتور. اشنا هي لا ميسيون؟ دونك فاش كندير لا برودكسيون ديال لي برودوي ولا لي سيرفيس اش كنتسنى؟ اول حاجه ساتيسفير لي بوزوان دي كليون، يعني كنحاول نلبي دوك الاحتياجات ديال دوك الناس. دونك هادي ميسيون. كذلك نغيريزي واحد البينيفيس. بطبيعه الحال انا كنقاد البرودوي باش نبيعو باش نربح فيه شويه اولا بزاف. دونك هادشي كاين في لابارتي 1 من موديول ماركتينغ استراتيجيك. الفيديو الجاي غادي يكون على لا بارتي 2 لي زوتيل داناليز استراتيجيك ماركتينغ، وبالضبط غنشوفو لاناليز دو لونفيرونمون. لا بارتي 2 غتقسم على مجموعه من لي فيديو. ممكن تواصل معايا سواء في انستغرام سواء في فيسبوك. كذلك كاين ليان تاع باي بال لاي واحد باغي يدعم المحتوى ديال هاد القناه هادي. كذلك كاين مجموعه من لي كور، كاين كذلك ريزومي قاديتو فيه مجموعه من الحوايج. كاين شي حوايج ما ذكرتهمش في الفيديو باش ما يجيش الفيديو طويل، فضلت نحط دوطخ انفورماسيون في الريزومي. ما تنساش تبارطاجي هاد لي دوني مع اي واحد محتاج لهاد لي زانفورماسيون. الا كانت شي اضافه او الا كان شي تصحيح ديال شي معلومه ممكن تحطها في الكومونتير او لا تصيفط عليا في فيسبوك او لا في انستغرام. كذلك كاين الجيميل في الديسكريبسيون.